وهيبي تقلد ياسر الدوسري، تعرف قراءة ياسر الدوسري؟ يعني ما أعرفها زين يعني، بس لكن أعرف لما يروح مقام الصبا. ما يعرفون مقام الصبا ومقام الحجاز ومقام الرصد. شلون؟ قلدهم بس. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد، لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. الله يجزاك خير.